هلا والله شباب، طبعا اليوم راح اجيب مقطع جديد من لعبة جروتوبيا. اليوم اخيرا نزل تحديث الهالوين، واللي ما يعرف شنو تحديث الهالوين بعد شوي بتشوفون. هذا من احسن التحديثات في اللعبة، اللي تروح نفس العالم تسوي فيه drop اشياء. براويكم. تسوي فيه اي شيء من هالاشياء، وفي اشياء اكثر بعد. تشوف هالاشياء اذا عندك شيء منهم يعني تقدر تسوي له drop في العالم داك، اي شيء من دي. هذا شوفوا. واحسن شيء، احسن شيء هذا وهذا الاثنين، وده بعد زين. والحين بسوي انا بعد شوي اشياء واجد بسوي لها drop، بتشوفوا انتم بعد يعني عقب شوي. وبسوي له ال golden rod drop. الحين بس ما عندي مساحة. فولت. بس بسوي له drop قدامكم، وبعدين بسوي له اغراض واجد drop. بسوي له ال G rod اللي هي ال golden rod ب10 دلهي، اللي ب10 دل بسوي لها drop عشان تجينا واحدة ثانية. اي واحد يبغى يدخل عالم، يدخل عالم X golden، بعدين يدخل هالباب اللي مني. شوفوا وين محله، تجي صوب الباب مني. هذا هو. دقيقة بس عندي lag، خله بس يدخلني. كذا صار lag بس. هذا هو العالم. تسوي بس الباركور توصل فوق، اي شي عندك سوي له drop وتشيك. هو اغراض واجد واجد، يمكن اكثر من 500 شي تقدر تسوي لهم drop ويتغيرون. بعد شوي بتشوفون. بالك بس تحل الباركور وتسوي drop فوق، وتسوي drop هنا. لو ما يعرف يعني وش drop، اللي هو يعني تفلت ايش عندك، حبيت تشوفها. فهو اشياء واجد. ده ال mask ده بعد بحصل ثاني. شو صوت الأغنية بس تحمس. ايوه طيب الحين بفلتي وبنشوف تتغير او لا. yep تغيرت. خلينا نجرب الحين. بعدل على العالم بعد، بخليه مدام هالشهر بعدل عليه. هاي الحين بخليها لنهاية التحديث، وبس اترككم مع المقطع. Like Okay، الحين الجيرو اخشي مار الاشغاية. إيه صح، ولا ما يدري ان هاي العالم اللي يبي يدخل عالم ال drop اللي سوينا فيه drop من شوي، هذا هو الباب. اخ يا جيرو، يلا اخر سنة مرة ايش دخل، بس اوصل بصل. Okay اخيرا جيرو، bye bye. دقيقة، yep. اخ اي عليك. هاي كم سعرها تقريبا؟ 14، ما يمكن 11 درهم، يمكن مرة. بس من شوي واحد عنده 7 الظاهر يبيع الواحدة ب17 درهم، ما لها مخرف لو ايش. المهم هاي كان كل مقطع، لا تنسون like الاشتراك، وان شاء الله عقب في المستقبل انا ويا زد بنسوي عالم سسر. بروح بس بنسوي هاي العالم مال سسر، ما يمكن نسوي هو يقط وانا قلت هو بس اي صح قبل لا انسى، قاعد الحين اسوي project. ابغى اسوي sound station اللي سويناهم ذيك المرة في ذا العالم، بس الحين ساحب عليهم انا، فبتشوفونهم عقب يعني، بتشوفوا ما يمكن اسبوع بالكثير 10 ايام، وعالم هذا ب sound station ببرزون 300 seed بساوي. وبس كان هاي كل مقطع، لا تنسون like الاشتراك، ومع السلامة.